السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مراجعة لديسك البراويز مكيوت. ديسك الزوايا أو الميتر سو معنا النهاردة مكيوت 1800 واط 6000 لفة 10 بوصة. طبعا مكيوت شركة صينية لسه بتنتشر. اللي استخدموها بيقولوا ان هي كويسة. طيب الديسك اللي معنا النهاردة بيشتغل بنظام السير. طبعا هو في نوعين، نوع بيشتغل بسير ونوع بيشتغل بيكون المبينة مباشر. ده هنا السير معانا، ادي السير اهو بينقل الحركة من المبينة للترس. في نوع تاني بيكون الموتور هنا على الترس نفسه مباشر. طيب ايه الفرق بين الاتنين؟ هو بص، كل حاجة ليها ميزة وعيب. بالنسبة للسير بيكون ميزته ان هو طبعا صوته انعم شوية، صوته هادي، عمره اطول لان التحميل بيكون مش على المبين مباشر. انما السير الديسك التاني اللي هو مباشر مش على السير مش بسير، بيكون المبينة على الترس مباشرة. بتديك عزم اقوى، يعني فقد الحركة بيكون اقل، لكن بتحتاج ان هي تشحيم وصيانة، وصوتها بيكون اعلى وخشن شوية. طبعا هو من ميزته ان هو سعره مناسب، حوالي 1500 على ديسك 10 بوصة، يعني كويس. واهم طبعا ميزة في الديسك ده اللي هو قياس الزوايا 45 درجة. يعني الدراع ده بتدوسها بتضغط عليه لتحت بيديك الزاوية المظبوطة حسب اللي انت عايزها من 0 ل45، وفي تدرج وفي تكة كده عند كل زاوية. وبربط الدراع طبعا علشان احدد الزاوية بتاعتي. كده هو ادى تكة عند 45، وعند كل 5 درجات بيدي تكة. طيب نشوف. طب الجهاز نفسه، هنا الجهاز كله من الألمنيوم تقريبا، يعني قاعدة من الألمنيوم، والجهاز أغلبه من الألمنيوم. هتلاقي وزنه كويس، حوالي 5 6 كيلو، يعني مش تقيل، تقدر تشيله في أي حتة. هتلاقي عندك كله كده نفس الألمنيوم، ما عدا جزء طبعا هو بلاستيك، الجزء ده والجزء اللي ماسكين الموتور، لكن بقية الجهاز كله بالكامل من الألمنيوم، يعني خامته كويسة. خامة البلاستيك اللي فيه يعني لحد ما فوق المتوسطة شوية، يعني مش تحت المتوسطة، لا هي فوق المتوسطة بشوية، يعني أحسن من بعض ماركات الصيني اللي في السوق. لكن في حاجة مثلا، ده زرار الأمان، طبعا لازم أضغط عليه عشان أقدر أضغط على الزرار، مش هيشتغل الزرار من غير ما أدوس زرار الأمان. لكن انا بالنسبه لي الزرار ده يعني حاسس ان خامته ضعيفه شويه، يمكن من عيب الجهاز، خامته حاسس ان هي ضعيفه مش هتستحمل، مش عارف ليه. كمان حاجه تاني، كان نفسي المقبض ده يكون عليه طبقه من المطاط او الجلد عشان تحمي، يعني تحافظ على ايديا مثلا انها ما تتزحلقش، لان ملمسها يعني مش حلو على الايد، مش محبب. كان افضل يكون فيه طبقه مطاط احسن. هت القبضه بتاعته ايه ممسوكه كويسه. وفي حاجة تانية بعرف منها المعدة، الاكسسوار بتاعها، يعني مثلا الكابل بتاعها ده كويس، محمل شوية، يعني مش ضعيف. كمان مفتاح الصينية برضو مفتاح ماسك نفسه قوي، مش ضعيف زي بعض المفاتيح. فانا الاكسسوارات الصغيرة دي بحس ان هي بتدل ان المعدة كويسة. ده جزء التثبيت، بيركب كده، نحط جزء كده مثلا ونثبت دي ونضغط عليها ونلف وهي بتمسكها كويس. في انواع تاني بتكون من فوق، طبعا دي غير دي طبعا ممكن بتكون تثبيتها اقوى شوية. لكن لو الخشبة كبيرة زي كده مثلا مش هتعرف تضغط تثبتها، فالنوع اللي من فوق بيكون ملائم اكتر في تثبيت الجزء ده. طبعا احنا ممكن نعمل لها اختراع كده ونخليها تنفع. هو هنا طبعا الديسك بيلف بزاوية 45 يمين وشمال على ناحيتين، لكن في عيب ما عرفتوش غير لما اشتريته او بعد ما جبته، انه مش بيلف على محوره ميلان، يعني بقدر 45. في ديسكات تانية بتبقى 45 بميلان، بتاكل بميلان ب45، بس للأسف الميكانيزم هنا بتاعه ما بيسمحش بده.
حاجة تاني غريبة جبلتني، لو فاكرين الفيديو بتاع الانبوكسنج الرابط بتاعه هيظهر على الشاشة حاليا، كان فيه الجزء ده ظهر كأنه حتة واحدة، مش مفهوش المكان اللي بيت فيه السلاح. يعني لو بصينا كده وشوفنا السلاح وهو بينزل ليه مكان بيبيت فيه، يعني بيبيت من تحت. ما كانش موجود الموضوع ده، وانا اللي عاملها. شغلت الديسك وعملت الفتحة دي. طب هل المقصود ان انت تعملها عشان تكون مثلا بنفس مكان السلاح بالظبط او ايه؟ انا مش عارف. لو حد جاب له الموضوع ده او عنده معلومة يبلغني بيها. ده طبعا الجزء اللي هو البار بيركب من ورا هنا. ولما جربت لقيته فعلا بيلم وبقط، يعني بيلم غبار فعليا يعني. ولما جربته لقيته انه بيشيل حوالي تقريبا من 60 ل 70% من الغبار اللي طالع بيتلم في الكيس. وفي شيء تاني، الدراع بتاعته ممكن تتغير مكانها حسب طريقة استخدامك، حسب اللي تريحك يعني. عن طريق مفتاح 10 بنفك المسامير اللي ورا. عندي المسمارين اللي ورا دول بربطهم وافكهم عشان احدد الوضع الملائم ليا في الشغل. وهنا الجفل او اللوك اللي بقفل بيه الديسك، عشان مثلا لو هنجل او حاجه ما يتحركش مني يفضل ثابت. اشتغل بيه بفك اللوك واشتغل بيه عادي. نشوف بقى اداء الديسك نفسه. هنا عندي ادي السلاح بتاعه. هشغله عشان نشوف هل في رفة مثلا اي ميلان. طبعا هبطل الفيديو كمان. هنلاحظ هنا الديسك ماشي مظبوط، مفيش فيه اي رفة ولا يمين ولا شمال. طب طبعا ده كويس، هنا عشان يديك القطعية مظبوطة ما يعملش اي مشاكل في الشغل بتاعك. فادي الديسك ماشي مظبوط. نشوف بقى القص. اول حاجة ب90 درجة طبعا بزاوية صفر، نازل بكل اريحية. طبعا القص الاول مرة كان بدون ما اعمل الفتحة اللي بيبيت فيها السلاح، فكنت حاطط خشب من تحت عشان مش بنزل للاخر يعني. القصة طالعة مظبوطة ناعمة، مفيش فيها اي زوايد. هنقيسها بالزاوية. الزاوية دي طبعا عمرها اكبر مني، اكبر من عمري بتاعت والدي، عمرها اكبر مني، فانا بثق فيها يعني ثقة عمياء. نجرب بقى القطع ب45 اللي هو اساسا الديسك المفروض احنا بنجيبه علشان الزاوية دي. طبعا هنا انا ركبت القطعة ونزلت بيها، بس انا ملاحظ حاجة انها ما انقطعتش للاخر، لان هي اقصى عرض ليها في القطع 140 ملي في 70 ملي عمق، يعني عرض 140 ملي وعمق 70 ملي. فطبعا انا هنا هحاول بس اني احاول افصلها. طبعا مش هتكون مظبوطة زي لو انقطعت على مرة واحدة، فحاول اني افصلها بقدر الامكان يعني. نشوف القطع بالزاوية، نشوف نظامه ايه، اخباره. اظن انه متطابق، القطع مظبوط، مفيش فيه يعني ملي بيرفكت. طبعا هنستثني طبعا الجزء اللي هو اتقص على مرتين. الجزء الاخراني ده طبعا ده مش كانش مظبوط، فده ملناش دعوه بيه، عشان ده هتلاقيه مش القطع مش ماشي بنفس في نفس الخط يعني. لكن القطع اللي تم على المره الاولانيه طالع بيرفكت بالملي، مفيش فيه اي خطأ، نسبة خطأ. طبعا هنقيس القطعين على بعض، اللي كان بالصفر وزاوية 45 هنلاقيه هنا متطابق بالظبط. مع ان في ناس بتشتكي ان ديسكات الزاوية الصيني بتكون مش مظبوطة وبتضطر تعملها معايرة، لكن شايف هنا القطع طلع مظبوط من اول مرة يعني. وهنا القطع اللي كنا عملناه على الزاوية صفر مع الزاوية 45 طالع مظبوط تماما. الخلاصة في ديسك الزاوية مكيوت هو يعتبر بالنسبة لسعره قيمة مقابل سعر. خاماته كويسة إلى حد ما.
دقة التقطيع كويسة بالمقارنة مع بعض الديسكات التانية الصيني المشهورة اللي في ناس بتشتكي كتير من الدقة بتاعتها. فيه برضو بعض العيوب زي انه مش بيقطع قطع مايل على المحور بتاعه، وضعف الخامة بتاعت زرار الأمان بتاع التشغيل، بالإضافة لقطعة التثبيت مش مناسبة شوية لو كانت قطعة الخشب أعرض يعني. وبس ده كده كل شيء خاص بالديسك. شكرا لكم، أرجو أن أنا أكون أفدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.